السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي فيديو جديد. مرحبا بكم على قناة ديلي ماك على الفيسبوك واليوتيوب. اليوم جبتكم فيديو جديد بنحكي لكم فيه على لا لوتري نتاع يو اس اي، الجرين كارد، القرعة اللي ديرها امريكان شاكاني. فوالا كيما راكم تعرفوا خاوتي، راهي حلت هاد القرعة هادي عندها حل اون سيمين خاصك. فوالا دونك اليوم جبت لكم السيت اوفيسيال اللي تنسكريو فيه ولي زيتاب. نبداو على بركة الله. فوالا دونك خوتي، هذا هو السيت اوفيسيال نتاع نتاع الانسكريبسيون في لا لوتري يو اس اي 2009. السيت غادي ندير لكم في لا ديسكريبسيون تحت الفيديو، تلقاو في لا ديسكريبسيون تلقاو لو سيت بعد تدخلوا له ديريكت. دونك فوالا خوتي نبداو. هي ليطاب اللي بزاف الناس سمعتها تطرح تساؤلات عليها، وهي صراحة ماشي زعما حاجة كبيرة والناس خايفة منها. هي ليطاب نتاع لا فوتو. فوالا كيما راكم تشوفوا لا فوتو خوتي سامبل، هما راهم دايرين لكم هنا لا ديمونسيون اكزاكت. دونك ما عليكم تروحوا غير الانكوداك ولا ان فوتوغراف. فوالا ودومونديو ولا تقول له خصني اون فوتو نيميريك، دوموند فيزا يو اس اي، هما يعرفوا لي ديمونسيون. فوالا اون فوا امبريمي لك، ما تنساوش ديو معاكم ان فلاش ديسك. فوالا دوموندي له باه يدير لكم لا فوتو في فلاش ديسك. دونك فوالا خاوتي اون فوا عندكم لا فوتو، فوالا ندخلوا لهاد السيستم هذا نتاع لا فوتو وديروها عادي، باسكو هو الكوداك ديجا يعرف لي ديمونسيون تاع لا دوموند فيزا نتاع يو اس اي. دونك فوالا خاوتي، كانت هذه ليطاب نتاع لا فوتو. دونك نوليو ليطاب نيسيسير، وهي نتاع الانسكريبسيون، تاع كيف نعمرو الفورمولار. فوالا خاوتي سمحوا لي ديجا راني شويه مريض، ولا بيتات ما تسمعونيش لافوا تاعي ما راهيش مليحه ولا. دونك نبداو هنا الفورمولا، هما دايرين لكم هنا فورمولا الانسكريبسيون. كليكيو هنا على هذه كومونسي اونتري. فوالا غادي اون فوا تكليكيو عليها يخرج لكم ان كود هكا، يدوموندو لكم الكود اللي هنا تكتبوه كيما راه هنا تكتبوه تما. فوالا ابخي تكليكيو اونفوي. فوالا هادي هنا تخرج لكم هاد لي زيتاب هادي، تدخل الفورمولا كيما راكم تشوفوا. هي بروميير بارتي انفورماسيون دو بارتيسيبون. فوالا دونك نبداو. لو نون دو فامي، باغ اكزومبل ديرو نون فامي تاعكم، باغ اكزومبل نديرو كيما هاكا راكم تشوفوا. تمرو الفون دو فامي، هنا لو برينون تاعكم، باغ اكزومبل نديرو البرينون. الا كان عندكم ان دوزيام نيميرو تاع دوزيام نون تاع دوزيام نون تاع مرو، ما كانش عندكم تكوشيو هنا با دو برينون. فوالا ابخي ديرو لو سكس مال و فيميل. Troisième case, on va dire comme la date de naissance, le premier case le mois, par exemple dire le 10, journée par exemple le 15, ou dire l'an. Après la ville, les additifs ferrants, voilà, la quatrième case هذه, par exemple Alger. Après j'ai le pays, clique Algérie. Un pays éligible au programme, un تخليوها oui, parce que l'Algérie elle est éligible. Voilà. أنا لا فوتوغرافي دونطخون، أنا لا فوتوغرافي اللي جبتوها من عند الكوداك غير هي عاود تكليكيو عليها، تكليكيو هنا شوازيسي نوفال فوتو. هي تروحو للديسك دور نتاعكم، تكليكيو على لا فوتو وتشوازيوها. فوالا تسيليكسيونيو عليها باه تخرج لهم هنا. ابخي نجيو لادريس بوستال، كل واحد يكتب لادريس تاعه. بيان سور كان اللي عنده لادريس بوستال باغ اكزومبل لو كوري يجي له اللي عنده اون بوات بوستال يجيه لابوست، وكاين اللي عنده في الدار يجي له فوالا الفاكتور يجيب له لو كوري نتاعه. دونك كل واحد يدير لادريس تاعه اكزاكت. بيان سور خوتي هاد لي زيتاب سورتو ما تغلطوش فيهم. سوم ديرو الجي لادريس باغ اكزومبل rue d'Alger. Voilà, après j'ai la ville bien sûr, pour la ville. Après هنا بروفانس ولا ايطا، انا باغ اكزومبل اللي يسكنوا برا تاع الولايه، باغ اكزومبل ما يسكنوش في الولايه، دير الولايه اللي تابعه ليها انا تعمرها الولايه تابعه ليها. هنا كود بوستال باغ اكزومبل ديرو تاع الجي 16000. هنا يجي البي تعاودو الجيري. هنا بي لا كازيام في البي اللي كنت تسكن في ليترونجي باغ اكزومبل تاع الجيريا، وتسكن باغ اكزومبل تسكن في الاوروب ولا بو نامبورت وين تسول. هنا تسيليكسيوني لو بي اللي راك ساكن فيه، اللي راك مريزيدي بلوتو فيه. فوالا سينو كيكون في الجيري ما ديرهاش. هنا داير لكم نيميرو تليفون اوبسيونال، صافي دير اختياري، تبغوا ديرو ما ديروش. انا من الاحسن ديروه باسكو اون سي جامي تكتبوا نيميرو التليفون تاعكم.
هنا غادي تكتبوا نيميرو التليفون. هادي لادريس ايميل، لادريس ايميل تاعكم تكتبوه، لادريس ايميل إذا سورتو خاوتي متغلطوش في لادريس ايميل، لادريس ايميل اللي تكتبوه هنا باغ اكزومبل نديرو كيما هكا، جميع تكتبوه. ليسونسيال لادريس ايميل اللي تكتبوه هنا تعاودوه تكونفيرمو، ديرو جوست كوبي كولي وتكونفيرميوه في لاكاز بي هادي، كونفيرميو فوتخ ادريس ايميل ليسونسيال خاوتي متغلطوش فيه. فوالا. أنا تجي لا دوزيام كاز كال لي لو بلو هو نيفو ديدوكاسيون، باغ اكزومبل نيفو نتاع القراية نتاعكم، راه كاين هنايا ليسي سون ديبلوم ايكول بريمير، ايكول بروفيسيونيل، ديبلوم يونيفرسيتير، باغ اكزومبل كونت يونيفرسيتير دير ديبلوم كالكو كور دو نيفو كوليجيال، اون ميتريز ليسونسيال دكتوراه اي تو، ديرو النيفو تاعكم بيان سور. ابخي دي سيتواسيون فاميليال، كاين سيليباتير ماريي اي مون كونجوان ني با ان سيتويان، فوالا. Et quand tu maries ou ton conjoint, par exemple, ماشي ماريكانية ولا في اللي كاين هنا divorcé, veuve, séparé légalement, voilà, dire par exemple célibataire. Le nombre de fois كانت عندكم les enfants par exemple ديرو، ما كانش عندك دير زيرو، ولا كان عندك النومبر دير لو نومبر تاع العدد نتاع الأطفال اللي عندك. فوالا خاوتي هادي هي. après une fois تفيريفي bien les étapes اللي كامل مكليكي عليهم كيما هادا نزيدو نعمروهم وكاع. فوالا اون فوا تعمرو كامل هاد لي زيتاب خصكم كامل تعمروهم خاوتي. فوالا راني وريتكم فيت في زعما كيما نقولوا رؤوس الأقلام، وانتوما خصو ليسونسيال تعمروهم بيان. ابخي تكليكي كونتينيوي. فوالا خاوتي ليسونسيال اون فوا تكليكيو كونتينيوي كي تكونو دايرين لي زيتاب بيان ونيشان كامل كيما هما مدومونديين، غادي يديركم اون اوتر باج بلي فوتر انسكريبسيون الي بيان اون سوكسي افيك كيلكو نيميرو دانسكريبسيون، غادي يديرلكم الفوق كيلكو نيميرو باغ اكزومبل لو نيميرو دو ريفيرونس تاع الانسكريبسيون تاعكم والادريس ايميل وان كود وكامل. ليسونسيال هاد لي تخوا تروك لا باج اللي تجي بعدها، باسكو انا ما درتش لي زيتاب نيشان وكان ما عمرتهمش، كان بغيت كيما قلت لكم درت لكم غير وثائق لما تعرفوا كيفاه تتعمر الفورمولا البا بلس. ابخي كل واحد يعمر على حسابه، يعمر جوج هادوك النيميرو دو ريفيرونس ولو نيميرو ان كود والادريس ايميل تاعكم ليسونسيال تغارديوهم، باسكو غادي ابخي غادي تحتاجوهم اون فوا يبعتكم ان كوريي ولا. فوالا كيما راكم تشوفوا ما صافط بعتولي باللي راني غالط في كالكو هنا ما عمرتش رايا وما عمرتش نيشان، ما ماشي كامل عمرتهم كيما راكم تشوفوا انا، باسكو ما كان كيما نقولوا شوي با انتيريسي، بغيت نوريكم كيما نقولوا كيفاه يتعمر هاد الفورمولا وصافي. سونسا هنا اون فوا تعمروا بيان غادي تكون يدير لكم انسكريبسيون افيك سوكسي، ويدير لكم لو كود دو ريفيرونس وان كود والايميل. ليسونسيال هادوك لي 3 كود اللي بعدوه اللي غادي يخرجوا لكم هنا، هادوك نكارديوهم وتحافظوا عليهم، باسكو اون فوا تحتاجوهم بادي بليطار، تحتاجوهم اون فوا تخرج الريزولتا كامل تحتاجوهم. دونك فوالا خاوتي جيسبر ما نكونش ما طولتش عليكم، الفيديو يكون عجبكم واستفاديتو منه، سيتي فيت في فوالا. ليسونسيال خاوتي ما تنساوش ديروا تابونيونا في لاشين وفي لاباج فيسبوك باش يوصلكم كامل جديد، كيما تشوف لاباج فيسبوك لا ميم كيما لاشين يوتيوب دالي ماك. فوالا خاوتي يكون هاد الفيديو فيت جيسبر يكون عجبكم واستفاديتو منه، تهلاو ولا بروشين ان شاء الله. ميرسي بوكو.